في هذا الفيديو راح تتعرف على بعض الحروف التي لو اجتمعت تديني صوت باللغة الإنجليزية، واللي راح تفرق بشكل كبير في نطقك. So let's get straight into it and let me get started. هذا الصوت ينتج لما حرف R يسبق يا إما بحرف I أو بحرف U أو بحرف E، ويكون في كلمة عادة تتكون من مقطع واحد أو كلمة تتكون من عدة مقاطع، بس يكون حرف R مسبوق بحرف متحرك واحد، يا إما I يا إما حرف E يا إما حرف U. أحيانا ولكن له استثناءات كثيرة، إذا سبق حرف R بحرف O وقبله حرف W، فأحيانا برضو صوت حرف O والR يدوني صوت راح أطبق هذا الصوت على بعض الكلمات، وحاول تتدرب معايا وتنطق هذه الكلمات بنفس الطريقة اللي انطقها. فمثلا هذه الكلمة bird إذا شلنا البي راح أنطق الآي وبقية الحروف بهذا الشكل. bird sir مع الاس تصير sir مش سير ولا سير ولا sir، no sir. أو dirt dirt نفس الصوت اللي كان مع الاي والداني راح يكون برضو مع اليو، وراح يكون فمثلا هذه الكلمة، واعتقد هذه الكلمة شائعة ومعظم الناس تنطقها بشكل صحيح، وبعض الناس مش عارف ليش ينطقها بهذا الشكل، اللي هي turn. لو تلاحظ هنا اليو ما نطقش short u. turn no turn turn earn قسم اليو بقية الحروف ينطق كأنه هذه الكلمة earn ضف عليه حرف التي تصير turn وهذه الكلمة كمان شائعة جدا وينطقوها الناس بشكل صحيح. nurse hi nurse. murder الآن بعض الكلمات ستظهر على الشاشة، قم بنطقها قبل أن تستمع إلى نطقها الصحيح. dirt dirt bird sir nurse burn turn earn. نفس الحكاية مع حرف ال E، برضو يديني صوت ال jerk nerve serve serve. الآن ستظهر بعض الكلمات، قم بتدريب لسانك وتدريب نفسك على هذا الصوت قبل أن تستمع إلى نطقها الصحيح.
nerve, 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 nerve. Turn, earn, turn, earn, turn. Serve, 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 serve. وكمان بإمكانك نطق حرف ال O إذا سبق بحرف W. إذا سبق بحرف W انسى أصوات حرف ال O الأخرى وانطقه فمثلا هذه الكلمة وهي صعبة للكثير من الناس word, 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 مش word, word, no, word, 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 word. أو هذه الكلمة work, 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 مش work ولا work. Try it before I say it. Let me see how you say it. Try it this way. Worse, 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 word, work, worse. وكمان أحيانا حرف ال A يديني صوت ال ولكن بشرط إنه يسبق بحرف E. ولكن للأسف ملوش قاعدة معينة، يعني ممكن تلاقي كلمات كثيرة جدا تديك صوت ال وأحيانا ممكن تجد كلمات تديك أصوات مختلفة. إحنا رح ناخذ الأصوات اللي تدينا صوت ال فمثلا هذه الكلمة اللي هي يسمع heard, هنا ال E وال A يدوني هذا الصوت heard. أو earth, مش earth ولا earth, earth, earn. إذن earth, heard, earn, we earth. ثاني مرة. الصوت هذا مع ال A ملوش قاعدة معينة، ولكن مع ال O لازم يسبق ب W. أما مع ال I وال U وال E دائما بنسبة يمكن 100% ينطق بهذا الشكل، يعني لا تحضرني أي كلمة تخالف هذه القاعدة، ولكن يشترط إنه يكون حرف ال I لوحده، يعني ما فيش مع حرف متحرك آخر، أو حرف ال U لوحده، أو حرف ال E لوحده. لازم هذه الثلاث الحروف تكون لوحدها، أو حرف ال O مسبوق بال W لوحده فيديني صوت ال أو حرف ال A وقبله حرف ال E في أغلب الأحيان يديني صوت ال That's it. الآن ستظهر مجموعة من الكلمات، قم بالتدرب على نطق هذه الكلمة وحاول تعمل الصوت نفسه exactly. Exactly. Do it exactly the way I said it. You can say it this way. Other people may think that you're crazy, but it doesn't matter. Just do it. To master the sound, you may need to sound, like a crazy man. Just anyway, do it. So try these words before I say them. Bird, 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 bird. Nurse, nurse, nurse. Turn, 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 turn. Jerk, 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 jerk. Serve, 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 serve. لحظة بسيطة قبل أن أنهي هذا الفيديو ذكرتها الآن، هو إذا وجد حرف ال R في نهاية الكلمة وسبق بحرف متحرك، والحرف المتحرك هذا سبق بحرف ساكن، فالحرف المتحرك هنا يديني صوت الشوا
شوا اللي هو سريع وخاطف. فمثلا كلمة creator هنا يعني صوت ال O وال R بيكون creator يكون قريب للصوت هذا اللي أخذناه creator أو investor طبعا هذا مع حرف ال O دائما يكون صوته بهذا الشكل، فما تقولش actor طبعا هنا ما يكونش في ستريس على هذا المقطع، ما تنطقش ال بشكل واضح. هنا يكون خفيف actor creator أو كمان كلمات ثانية زي lover سريع وخاطف lover، أو كمان sister يكون ال سريع وخاطف مهما كان الحرف، يعني مش شرط انه يكون او اي او اي، اي حرف متحرك يكون عادة في كلمة تتكون من مقطعين او اكثر يكون صوته قريب لهذا الصوت فيكون بس خاطف وسريع. لمزيد من المعلومات عن هذه النقطة تحديدا بإمكانك مراجعة سلسلة From A to Z. طبعا هذه السلسلة تحديدا حلقة حرف ال A مع الحروف المتحركة تقريبا لما يكونوا في نهاية الكلمة. أنا شارح هذه النقطة بالتفصيل.